Salam خياطات مرحبا بكم في سامية كرياسيون اكاديمي نيفو 2 باسكو هذه رياليزاسيون تاع لو نيفو 2 واليوم ان شاء الله نعطيكم فكره كو سوا ليكم ولا باش تهديوها ان كادو ولا سي دي دغا تاع بيبي تاع انفون ولا بيبي كيما تحبوا ان دغا دو نيسونس تانيك صافي لافير دونك هاد لا فيديو رايحه نعلمكم كيفاش نخيطوا المخده المخايط وراح نعلمكم كيفاش نخيطوا دي دغا. الوغ هنا في هاد لا فيديو علمتكم نخيطوا المخايط ولي دغا اللي يجيو من الفوق. بصح في هاد لاباغور راني دايره تانيك دغا اوس. بصح في هاد لا فيديو مانيش رايحه ندير لكم لا فيديو نفهمكم كيفاش نديروا دغا اوس باسكو رانا ديجا دايرينو، راني ديجا دايره فيديو درت بنفس الطريقه ما بدلت والو، خيطت دغا اوس على حساب الماطله وصح لها دو دغا من الفوق وفوالا ومخايط تاني جوج مخايط. الوغ ان شاء الله برك تعجبكم لا فيديو، نوريكم كل شيء، نفهمكم كيفاش تختاروا تعبروا الميتراج، تعرفوا شحال تقصوا، كيفاش ديروا هاد لا ديكوراسيون. سورتو هذه لا توش اللي الفي لا ديفيرونس فريمون سي جولي. هذه رفتها من الدغا نوريكم كيفاش لصقتها اكسيتيرا. دونك ان شاء الله لا فيديو تاع اليوم تعجبكم وما تنساوش اذا عجبتكم ديروا لي جيم وتخليوا لي ان كومونتير فوتر افي. دونك نخليكم مع لو توتو. باي. دونك في هذا الرسم واش درت نوضح لكم القطعه اللي فصلتها تاع الكتان العبار تاعها. الوغ هنا راني دايره زوج شطبات هنا اغيور، هادو لي غري، هذه الزياده اللي زدتها هنا 60 سنتيمتر. علاش درت 60 سنتيمتر؟ باسكو العرض تاع الماطله تاعي فيه 60، نتوما تديو العرض تاع الماطله تاعكم. الوغ وهنا شحال زدت منا ومنا؟ زدت 10 سنتيمتر منا وزدت 10 سنتيمتر منا. هنا زدت 2 سنتيمتر وهنا زدت 2 سنتيمتر زياده. هنا تقدروا تزيدوا غير 1 1، انا زدت 2 2 معليش باسكو العرض كامل اللي كان عندي. وهنا الطول سي 1 متر 20 تاع الماطله. وشحال نزيدو زياده؟ زدت غير 2 سنتيمتر. شفتوا بلي في الطول ما زدتش كيما هنا 10 سنتيمتر منا 10 سنتيمتر منا. علاش غادي تقولوا لي بلي الدغا غادي يجينا قصير على الماطله؟ باسكو تو سامبلومون هذا الدغا الفوقاني علاش ما زدتلوش الطول؟ باسكو غادي نفصلو نيشان على الطول تاع الماطله ومن بعد ندورو، استادير الدغا الفوقاني يجي قصير على لو ماطله باش يبقى ليسباس من الفوق للمخده. دونك سي بور سا ديت الطول تاع الماطله وصافي. واش زدت باغ كونطخ على الطول هنا شحال زدت 2 سنتيمتر زياده. تقدروا ديروا 2 سنتيمتر بس هنا باردون هنا 1 متر 20 بلس 2 سنتيمتر. تقدروا تزيدوا 2، تقدروا تزيدوا 4 كيما تحبوا، استادير 2 منا و 2 منا. انا درت غير 2 سنتيمتر. نعطيكم لي ميزور تاعي اللي درتهم هكذا باش تكون عندكم فكره. هيا هذه القطعه فصلتها. شحال عندي اونتو في العرض؟ عندي جاتني 84 سنتيمتر، 84 سنتيمتر en largeur و 122 سنتيمتر في الطول، 1 متر 22 متر و 22 سنتيمتر. دونك ماتنون كو راه عندنا هاد القطعه نورمالمون نبداو نديروا لها لي زوغلي منا ومنا والفوق. بصح انا هنا راني حابه نزيد لها جماليه، راني حابه ندير لها ديكوراسيون. دونك واش درت؟ قطعه من الدغا الاونيك كتبقيت لي. الوغ هاد القطعه العرض تاعها شحال؟ العرض تاعها انا هنا درت 22 سنتيمتر. علاش 22؟ باسكو غادي ندير 1 سنتيمتر من الفوق باش نخيطها و 1 سنتيمتر من التحت ثاني باش نطويها ونخيطها. دونك 20 زائد لي مارج دو كوتور. علاش انا اختاريت هاد القطعه 20؟ باسكو هذه هي اللي غادي تجي كي الدغا ينقلب. وهنا راني عامله ندير اون بتيت ديكوراسيون هذه ونزيدها هنا. سي بور سا اختاريتها تكون شويه عريضه باش هذا الديسان يدخل لي هنا. بصح اذا عندكم لو ديسان تاعكم صغير ولا ما حبيتش كامل ديروا الديسان وديروها صغيره، العرض تاع هذه كيما تحبوا نتوما على حساب الاختيار تاعكم. دوك نهضروا الطول تاع هذه القطعه. الطول تاع هذه القطعه خاصو يكونوا نفسه العرض تاع هذا. دونك انا واش ندير؟ غادي نحطها في الاكستريميتي هنا تجيني نيشان سوا ندير هكا. وهنا لما تبقى الفائض نقصو بالمقص. هنا تقدروا تعبروا بالماتغوبون كيما تحبوا. من بعد واش نديروا؟ نخيطوا هذه القطعه مع هذه القطعه. كيفاش؟ لوندغوا تاع هذه مع لوندغوا تاع هذه من الفوق من جهه العرض الفوقاني. هنا عصوري سانكم خاص الديسان يجي هاك يشوف. عصور روحكم في لو سونس تاع
ديسان تاع الدغا تاعكم. اذا كان عندكم بيان سور دغا امبريمي، انا ندير لي زيبال ونروح نخيطو. من بعد ما خيطنا هنا، هادي ماشي شرط ديروا هنا زيكزاك ولا سورجي ولا، علاش؟ باسكو دوك نغطيوها، دوك تشوفوا من بعد دوك نغطيو كامل هذه الخياطه. بصح نقطه مهمه يليق تحدوا، وريت لكم كيفاش نحدوا الخياطه، تحلوا الخياطه وتحدوها. من بعد اللي حددنا الخياطه تجي شابه بزاف. اذا راكم حابين اون فينيسيون مليحه ما عليكم غير بلو ريباساج، سي تري تري امبورطون. من بعد واش نديروا؟ نطويو هادي، نطويوها دوك اوتوماتيكمون غادي تجي على الظهر تاع الدغا، هيا دي هكا، ونطويوها غايه ونعاود نحدو هنا مليح مليح، ما خصش وحده تبان على وحده، خص هاد الخياطه تجي في النص. مور اللي حددنا واش نروحو نديرو؟ نروحو لا ماشين ونديرو خياطه من ليكستريميتي غير ب 1 ولا 2 ملم ماكسيموم، هذه يقولوا لها سور بيكور، صافي نزيدو زياده. هاد المرحله اون بوفي فير غير هكا، نطويو هكا القرده ونخيطو بلا ما نفوتو بالغوباساج. بصح شوفوا كي درنا الغوباساج غادي تجينا ساهله بزاف، وغادي هاد الكتان ما غاديش يبوجينا كي نجيو نخيطو. توجور ما تنساوش بوين داغي وتمشاو غير بشويه. حنا توجور نعاود ناكد لكم باش الخياطه تجي مليحه، هذه فينيسيون، دونك توجور خليو نفس القيمه. دونك اذا بديتو ب 2 ملم خليو 2 ملم كامل. هنا ديروا لي روبير اللي علمتهم لكم في لي بورد لا كوتور. اللي ما شفتش لا فيديو راني نفهمكم كلشي هنا. كملنا لا سور بيكور، ها هو لو روندو كيجي سور لوندروا وسور لونفير ثاني يجي شباب بزاف. الوغ هنا انا عاود زدت حددت باسكو الكتان مكمش، عاود زدت حددت. اذا كتان عندكم مكمش غير حدوا، دوك الخدمه تجيكم سهله بزاف بزاف بزاف. دونك هذا سي لوندروا، غادي ندوروا على لونفير. كي ندوروا الخدمه سور لونفير واش يجينا؟ غادي يجينا هذا الكتان الاوني من الفوق وهنا الظهر تاع الكتان. حنا واش نديروا؟ غادي نطويو هكا 1 سنتيمتر اللي خليناها، نطويوها من بعد دوك نديرو عاود ثاني سور بيكور. انا جو فول دي شحال من عام تاع خياطه ونخاف توجور نعوج ولا الخدمه تجيني عوجه، دونك واش ندير؟ قبل نحدد هاد 1 سنتيمتر اللي ندخلها هكا، دونك على بالي بلي هاد لو سونس، دونك شنو ندير؟ نشدها هكا، نروح بالفراغ باسي نطوي 1 سنتيمتر ونحدد، نطوي 1 سنتيمتر ونحدد. مور اللي حددت هذيك ال 1 سنتيمتر نورمالمون شنو نجي ندير هنا؟ دروك نديرو سور بيكور. هذا سي الظهر تاع الكتانه، دونك ندير هنا خياطه. بصح انا هنا راني باغيه نزوق الدغا، راني حابه ندير فيها ديسان. دونك سي دروك اللي نحط الديسان نخيطو، عاد نلصق هذه مع هذه. هاد الديسان سي كوا؟ هاد الديسان جبتو من الدغا، هنا قصيت هكا وقصيت الحواف بالمقص الصغير اللي فيه الراس هنا غير بشويه بشويه. وكنوري لكم هنا دو بلو بري كنتشوفوا شاني دايره، راني دايره بوينت سور فيل. علاش؟ باسكو الدغا يتشنتف حتى تقصوه وتخليوه هكا سي موش. دونك واش ديروا؟ ديروا بوينت سور فيل. بصح شوفوا شحال صغيور هذا البوينت سور فيل اللي درتو. هذا البوينت سور فيل كامل اللي فاتوا النيفو 1 نورمالمون على بالهم سكو سي. اللي ما شافتش نديرها لها هنا وان بار دانفو تروح تشوف لا فيديو. البوينت سور فيل يجي شباب درتو بكولور مارون. دونك هنا دروك واش ندير؟ نروح نلصقوه هنا. باش نلصقو ندي الابره رقيقه والخيط نفس اللون اللي درتو في لي زيكستريميتي. انا تعمدت درت المارون باش يجيني نيشان على حساب هاد الجهه. شفتوا؟ نشد هادو هنا زوج قشرات هادو اللي راهم لاصقين بسور بيكور هنا ونجي نخيط. الوغ كيفاش نبدا نخيط؟ نروح للاطراف هنا في لي زيكستريميتي وندير غرزات غير صغار ما يبانوش، نعاود نصوتي ابوبري 1 سنتيمتر كي رانا حاكمين بلي زيبال ما يبوجيناش ديسان. نعاود غير في ليكستريميتي باش ما يبانليش ما تبانليش الخياطه. شغل راني نخيط في هذاك السورفيلاج، مانيش نضرب مانيش نخيط في النونوس، راني غير في ليكستريميتي غير في الحواف، وندير غير 2 ملم ونعاود نصوتي 1 سنتيمتر من التحت. شفتوا؟ سي انفيزيبل، خياطه انفيزيبل. وكندورو هنا راكم تشوفوا الخياطه، بصح هذه هنا غادي تدرج. علاش؟ وينتا كي نلصقوا هذه مع هذه هنا ما عنديش خياطه تبان. من بعد اللي لصقت لو ديسان ها ولا سور لوندروا
نلصقوه دو فاصون ما يجيش مكمش وكندورو هنا نلقاو خياطه غير في البورطوغ وهذا ماشي هو لونفير دوك يتغطى اونكور دونك درك نعاود ندور لو طرافاي سور لونفير شتو كي ندور لو طرافاي سور لونفير النونوغس راه يجي يشوف في الظهر بصح انا باسكو تو سامبلومون هذا لونفير من بعد واش ندير شتو راني دايره طيه هنا في الاوني في الكتان الاوني نروح نلصقو مع الكتان تو سامبلومون وندير سور بيكور غير 1 ولا 2 ملم باش يجيني كيما هاد لا سور بيكور ماتنون كو درنا هاد الخياطه هذا سور لونفير شنديرو ندورو سور لوندروا هنا تقدروا تحدوا في غوباسي باش تكونوا سور بلي خدمه تكون شابه انا هنا دوك نحدد باسكو الكتان يتكمش من بعد شندير هذا سي لوندروا شتو كي قلبت هادي والديسان جاني نيشان على حساب الديسان اللي كاين هنا لامبريمي تاع الكتان دونك شندير ندور لو طرافاي هكا شنجي ندير هنا في ليكستريميتي هكا نشد هكا وندير دي زيبانغ اسكو نروح ندير خياطه لا غير باش يجيني مسرح هنا كي نجي ندير اوغلي في الطرف باسكو هذا وين غادي نديرو لي زوغلي في لي كوتي لي زوغلي درناهم هما بلوتو لي زوغلي تاع لي كوتي هما توال نشد هكا ونشد ايبانغ اي انسي سويت اون فوا لصقت لي زيبانغ الفوق نعاود نسرح هنا باش يجيني نيشان هنا في ليكستريميتي هذا مع هذا هكا نيشان يجيني مسرح بيان ونلصق ثاني لي زيبانغ هكا باش كي نجي ندير لي كوتي كلشي يجيني بارفي دروك كي لصقت كامل لي زيبانغ هنا نروح نطوي ندير اوغلي دوبل نطوي مره ونطوي زوج بصح هنا كيما سرحت انا هنا باش جاني نيشان اوتوماتيكمون الجهه الاخرى شوفوا واش خرج لي عوج صافي اذا كان عندكم الفصاله عوجه ولا هنا يبان شا معناتها شتو هادي راهي فايته هادي انا ما نقدرش ندير اوغلي طونك راه عندي العوج هكا شا معناتها نروح نظرف كاع الصوالح اللي راهم زياده كيما في هذه الحاله غادي نقص هاد الزياده نخاف نغلط شا ندير نحطها فوق الطابله ونقص هاي الزياده كنت تشوفوها هادي دوك نقصها نظرفها باش انا يجيني كلشي خدمه واحده هنا باش لوغلي يجيني شباب وبروفيسيونيل ماتنون كو كلشي راه مسرح نروح ندير لوغلي الوغ هنا بواحد لي بان يغبني شنو نروح ندير نبدا من الفوق منا نطوي اون فوا نعاود نطوي دو فوا نعاود ندير ايبانغ انا هنا غادي تقولوا لي ساميه صاي علمتينا نديروا اوغلي دوبل هنا اوغلي دوبل بصح علاش راني ناكد معاكم هنا راني ناكد لكم هنا هذه هي الجهه اللي تبان في الدغا ما خصناش يجينا هنا عوج خاص هنا فريمون مسرح دو سيت فاصون بالك جيكزاجير مي سمحوا لي لا فينيسيون هي سي سكي في لا ديفيرونس انتر حاجه مخيطه نيشان وحاجه مخيطه عوجه دونك نطوي غير بشويه وندير لي زيبانغ عندكم غير ديروا العطفه او ميم طون تطوي او ميم طون تافونسي هنا لا يفو با خاص فريمون هنا تكون بارفيت من بعد نروح لا ماشين كودر شندير بوين داغي وخياطه على ليكستريميتي ندير في هذا الجنب وندير في الجنب الثاني من بعد ما خيطنا لي زوغلي ها ولا لو روندو هنا تجي شويه خشينه على هنا باسكو كاين هاد الجهه الفوقانيه مي ماشي خشينه بزاف اللي تغبن دونك هاهي اللي شفتوا اللي اكدت لكم على لا فينيسيون هنا في ليكستريميتي في لي دو كوتي دونك نقدروا نحيو هادو لي زيبانغ واش يبقى لنا درت لي زوغلي في لي دو كوتي يبقى لنا لوغلي تاع التحت اذا درتو لي زوغلي تاعكم في لي كوتي درتوهم نيشان دو فاصون اسكو هذا يجيكم هكا بلا في لي دو اكستريميتي منا ومنا اوتوماتيكمون كي غادي تجيو ديروا لوغلي تاع التحت غادي تجيكم تاني فينيسيون شابه بزاف غادي تجي بارفيت هنا تاني هنا ماشي باسكو دغا كو اون بو سو بيرميتر لوغلي يجينا عوج خيط يجي خارج فينيسيون ما تجيش شابه نو il faut faire un travail présentable وحاجه نقيه دونك هنا شندير نعاود ندير اوغلي تاع اوغلي دوبل تاع 1 سنتيمتر في كامل لا باز تاع لو دغا تاعي الحاجه الاولى اللي نحتاجوها باش نخيطوا الغلاف تاع المخده هي المخده الوغ انا هي دي المخده اللي عندي الوغ الحاجه الاولى تعبروا الطول صافي من لهنا والعرض من لهنا عبروا من ليكستريميتي حتى ليكستريميتي صافي ما تعبروش غير هنا عبروا نيشان الطول وعبروا نيشان العرض انا هنا الطول تاع المخده عندي 60 سنتيمتر والعرض عندي 35
سنتيمتر. دونك على اساس هاد لي ميزور رايحين نفصلوا في الكتان. انا في المخده تاعي راني حابه الفوقاني لا بارتي تاع الفوق تجيب الاوني ولا بارتي تاع التحت تجيب الكتان امبريمي. تقدروا فوز انفيرسي وتقدروا ديروهم لو ميم تيسو سي كوم فو فولي. انا هذه لا بارتي تاع الفوق هنا كيما تشوفوا لصقت ان موتيف ثاني نحيته من الدغا هذا الزوج الصغير. دونك دو لا ميم فاصون كيما درت بور النونوخس. ها هو هذا الخيط هنا يبان كمان الخيط سور لونفير ماشي كيما في الدغا مي معليش. الوغ الطول تاع هذه القطعه الطول سي الطول تاع المخده تاعي زائد 2 سنتيمتر ستادير 1 سنتيمتر منا 1 سنتيمتر منا. دونك اذا انا عندي مخده 60 هنا قصيت 62. بالنسبه للعرض انا هنا عندي 35 ياك المخده دونك زدت 1 سنتيمتر من الفوق 1 سنتيمتر من التحت سكي ما دوني 37. دونك هنا 37 في 62 قصيت لو بروميير ريكتانغ ولصقت فيه هذا الموتيف. هذه القطعه الاولى. نروحوا للقطعه الزوجه. الجزء الثاني تاع المخده اللي جاي في الامبريمي متكون من قطعتين دو مورسو. لا بروميير هذه الوغ لي دو مورسو فصلتهم على اساس هذه القطعه صافي حطيتهم فوق هذه وقصيتهم دو فاصون اسكو يجيوني هنا نيشان كلشي بارفي. الوغ على اساس هذه تاع التحت فصلت هنا بصح هذه القطعه الاولى من الجزء الثاني تاع المخده قصيره على هنا من جهه الطول صافي دير هنا الطول انا عندي 62 في القطعه الاولى. هنا نقصت شحال نقصت هذه اللي نقصتها شحال نقصت 8 سنتيمتر حسبت من لهنا 8 وقصيت 8 سنتيمتر. الوغ هذه 8 سنتيمتر من بعد دوك نزيدو لوغلي دونك اون تو اون كيلكو سورت نقدروا نقولوا باللي نقصوا 2 سنتيمتر مي نتوما ما تخمموش على زياده قصوا 8 سنتيمتر وصافي. هذه بالنسبه للقطعه الاولى تاع لا دوزيام بارتي تاع المخده. نشوفوا دروك القطعه الثانيه اللي رايحه تجي منا. الوغ القطعه الثانيه تاع الجزء الثاني تاع المخده تادير في الامبريمي ها كيفاش تجي. تانيك فصلتها على اساس التحتاني هنا هنا وهنا بصح هنا في الطول انفا في الطول باسكو هذا هو العرض. في الطول شحال عبرت من لهنا عبرت 25 سنتيمتر وقصيت. علاش 25 سنتيمتر؟ الوغ هنا هذه جيت محطوطه فوق هذه سيتادير غادي تجينا كوم سي حاجه شغل بريه شغل انفلوب شغل ظرف. دونك انا هنا حبيت باش تكون هاد المساحه اللي تتغلف من المخده تكون شويه كبيره ماشي كبيره بزاف شويه وماشي صغيره بزاف. دونك بالي 25 سنتيمتر عبار مليح ستادير كلكو سوا لا طاي تاع المخده تاعكم تبالي هذا هو. غير نتوما ديروا اون سورت كو هذه المسافه تاع هذه القطعه الزوجه ما تفوتش النصف تاع المخده. علاش؟ باش من بعد اون فوا تخيطوا وتكملوا ما تجيكمش صعيبه باش تدخلوا المخده تغلفها مليح بصح ما تغبنكمش كي تجيو تغلفوها. دونك انا هنا من لهنا عبرت 25 وقصيت. ها كيفاش يجيو هاد القطعتين متداخلين ما بيناتهم. دونك على اساس الوضعيه اللي حطيتو فيها هاد لي مورسو تاعكم امبريمي نبداو نديرو لوغلي. كيفاش نديرو لوغلي دوبل ستادير نطويو 1 سنتيمتر نعاود نزيدو هنا في هاد ليكستريميتي تاع هذا دونك يدخل هنا يجي لداخل لوغلي هكا ندير هادي وهادي تانيك ندير لوغلي نطوي اون فوا دو فوا للداخل. هنا نبداو بالقطعه هادي من بعد عاد نجيبوهم ونركبوهم على الثالثه. دونك انا نروح ندير لوغلي تاع هادي نحدد لو ريباساج سي امبورطون ونعاود نرجع لكم. هامادو القطعتين تاعي درت لوغلي هنا ولوغلي هنا وحددت. دونك خاصني نلصقهم هادو بزوج فوق هادي. دونك لا سوم تاع هادو زوج تجي كبيره على هادي. دونك كيفاش نديرو خاصنا نداخلوهم كيفاش ديجا نحكموا هذا نحطو لوندروا فاسانو ها هو دا لوندروا كم تشوفوا الديسان راه اون فاس ليا. دونك هذا نحطوهم اندروا كونتر اندروا ستادير الوجه تاع هادي مع الوجه تاع هادي والوجه تاع هادي مع الوجه تاع هادي. بصح خاصني نبدا بهذه الصغيره القطعه الصغيره هي الاولى اللي نحطها عاد نحط فوقها هذه الكبيره. علاش؟ باش اون فوا نخيط المخده ونكمل ونخرجها ستادير سور لوندروا هذه هي اللي تجيني من الفوق. دونك واش ندير نرفد هذه هكا هوب نقلبها دو سيت فاصون نصدفها مليح فريمون جو لاجوست بيان كيما هكا ومن بعد نجيب هذه
القطعه الزوجه اوتوماتيكمون راني رايحه كي نحطها هنا نبدا قبل نحطها هنا في لي زيكستريميتي نيشان هنا نيشان ومن بعد تبقى هكا. دونك انا واش نروح ندير باسكو راني بيد وحده دونك واش نروح ندير دو سيت فاصون نسدفهم نيشان هنا في القنوته هنا في لي كوان ونروح ندير لي زيبانغ بارتو صف هنا بارتو باش نعاود نولي لكم. دونك فوالا حطيت لي زيبانغ بارتو شفتوا بديت قبل جي اجوستي لي كوان عاد من بعد سدفت هادو. دونك من بعد واش ندير هنا ثاني جي بوزي لي زيبانغ واش ندير نروح ندير خياطه هنا في الطول ندير بوين داغي نتمشى وكي نجي هنا لانترسيكسيون ثاني ندير بوين داغي. علاش توجور تفكروا كي يكون عندكم كتان خشين متنوا الخياطه باسكو سا ريسك ينتحل لكم وهنا عاود بوين داغي لا ميم شوز منا عاود ديروا لي زيكستريميتي منا ومنا وهادو خليهم محلولين. هذه هي الحله منا اللي ندخلوا المخده. ensuite اون فوا ديروا الخياطه يبقى لكم لي زيكستريميتي تاع لي مارج دو كوتور ان فيت غادي نخيطوا على 1 سنتيمتر. انا هذوك 1 سنتيمتر من بعد ندير بوين زيغزاغ داير صاير على المخده. علاش باسكو هنا ما عندناش بوسيبيليتي كيفاش نحيدوا الخياطه دونك خصنا نديروا بوين زيغزاغ. اون فوا خيطت المخده ودرت بوين زيغزاغ سا ريسومبل ا سا. كاين ان بوتي بوين ملاحظه هنا شفتوا هذه جات هي من الفوق نورمالمون خص هي تجي من التحت عاد تجي هذه من الفوق ان فيت غلط. دونك اذا تحبوا لو سونس يجي نيشان هذه حطوها من التحت وهاد الكبيره هي اللي حطوها فوقها وخيطوا هكذا باش ما توقعوش في لا ميم ايرور اللي طحت فيها. دونك ماتنا واش نديرو اون فا ريتورني هاد المخده نقلبوها سور لوندروا ونوريها لكم كيفاش ندخلوا المخده فيها. هيا دي المخده اون فوا نقلبوها سا دون سا. دونك شفتوا الغلطه كيفاش هذه راهي من الفوق الوغ كو نورمالمون هذه هي اللي تجي من الفوق. ان توكا ني فهمتكم باش تيفيتيو لا ميم ايرور. هنا كنت خيطت ديجا واحده اخرى العكس كنت دايره هنا لوندروا وكنت دايره هذا لونفير. ها كيفاش تجي نورمالمون هاد لا بارتي الصغيره هي اللي تجي من الفوق باش تغلف المخده مليح. دونك هذه كان باقي لي كتان زدت مخده واحده اخرى وهذه لونفير وهذا لوندروا. لا لا جو مي رون كونط درت غلطه واحده اخرى زيت معليش. شفت لو ديسان ما درتهش نيشان درته يشوف الفوق الوغ كو هذا راه يشوف منا. بون سي دوماج قصيت. الوغ فيت اتونسيون في لو سونس تاع لامبريمي لا سي دوماج. الوغ ماتنون واش نديرو نحكمو هكا ونحدو ريباساج نعاود نحكمو هكا نحلو الخياطه هكذا دو سيت فاصون ونحدو كامل المخده الغلاف تاع المخده. فوالا مشات الكلمه. دونك انا نمشي نحدد كامل هذا الشيء هذه والاخرى ونتلاقاو ابري باش نوريكم كامل لونسام كيفاش خرج. اي فوالا كملت الغلاف تاع المخده تاعي. شفتوا كي حددتو كيفاش جا فريمون تحداد لو ريباساج راكم فهمتوني. دونك هنا درك خصنا نلبسو هاد المخده هنا جيسبر ما يوقعليش مشكل باسكو قلبت. الوغ توجور بداو لبسوا المخده في الجهه الكبيره ومن بعد عاد هذاك الشابو الفوقاني خليوه اون ديرني. الوغ واش ندير كيما هكذا ونجيب المخده بشويه وندخلها ندخل الجهه الكبيره من بعد تبقى الجهه الفوقانيه. الوغ كانت هاد الجهه مخيطه نيشان تبقى هذه نحطوها هكا نغلفوها فوق هذه مي بون معليش نجيبوها هكا ما نحق حتى هكذا جات مليحه زعما. ها هذا الغلاف تاع المخده. الوغ يبان لكم بلي راه ماجي واسع عليها هو لا هي غير المخده ماجيه مرخوفه. دونك ها هذا ديفون كي جات فريمون شابه. شفتوا هنا كي جا لو ديسان اونيتمون عجبتني بزاف ça donne envie de dormir hein. دونك هي دي المخده. اي فوالا راني كملت لونسومبل تاعي. ها هو لو روندو فينال. دونك كيما راكم تشوفوا هنا المخده هاد لي ديسان فريمون يزيدوا النص في لو موديل. هذا لو درا الوغ التحتاني سي لو دراوس هنا الدرا الفوقاني
فوالا شفتوا شحال لا لونغور يجي عريض من التحت يغطي اون فات غير شويه لتحتاني ماشي بزاف باسكو لي زونفون ماشي كيما حنا ما يحتاجوش بزاف دغا يكون كبير بزاف وهي دي المخده هذا الفيرسو تاعها هذا الدغاوس دونك جيسبر فريمون كو لا فيديو تاع اليوم عجبتكم وباللي تشجعكم باش ديروا لو ميم كو سوا ليكم ولا كادو انا بو موا ماشي ليا هذا سي ان كادو بور اون امي ان شاء الله برك يعجبها et je vous dis à bientôt ما تنساوش اذا عجبتكم لا فيديو ديروا لي جيم واذا خصكم نزيد لكم سو جور دو فيديو تاع الدراري ديروا لي en commentaire هكا بالك نزيد لكم دوط رياليزاسيون تاع الدراري que ce soit bébé ولا دراري donc je vous dis à bientôt avec la de nouvelles réalisations inchallah bye